السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخوان اخوات كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ دونك بالنسبه للناس اللي جداد واول مره كيشوفوا الفيديو، يعني تابوناو عندي ويديروا لايك للفيديو. دونك بعد ما شفنا لي فونكسيون دي دات، اليوم ان شاء الله كما كنت وعدتكم غادي نشوفوا لي جوانتور. ولكن قبل ما نشوفوا لي جوانتور غادي نطرقوا لواحد الحاجه اللي يعني خلاو لي الناس لي كومونتير عليهم وكيسولوني. عافاك شرحي لينا لو شون كالكولي. دونك بزاف ديال التساؤلات على هذا لو شون، يعني شكون هو لو شون كالكولي؟ راه كتطرح لينا سؤال يعني كريو لينا لو شون كالكولي اكسيتيرا وسط، يعني نكريوه وسط واحد لا طابل. دونك غادي نشوفوا شكون هو لو شون كالكولي. دونك لو شون كالكولي اون فوا كنكريو واحد لا طابل، يعني كنستعمل المو كليك كرييت تيبل. مثلا انا ديجا كرييتو هنايا، دونك غادي ندير سيليكت étoile from table يعني كوميرس. دونك لاحظوا هنايا كيطلع لي هاد الطابل الاي دي، بري، كونتيتي و تي اش تي. شكون هو لو تي اش تي؟ الطاكس يعني هي لا كونتيتي فوا البري، يعني عندي انا في هاد لوكا تي اش تي هو لا كونتيتي فوا البري، ولكن باش كيتحسب ليا هذا هو لو شون كالكولي. دونك انا هاد لا طابل هادي غادي نعاود نكرييها يعني قدام عينيكم باش تشوفوا كيفاش كرييتها وكيفاش كيتحسب ليا هذا اوتوماتيكمون. دونك درت كرييت تيبل سميتها كو كما راه عندي هنا. شنو دوزت ليها؟ الاي دي اللي هو انت بريماري كي عادي، بري اللي هو غادي يكون ريال يعني فلوت ريال. دونك لا كونتيتي غتكون انت، وهاد تي اش تي شنو كنكتب؟ تنكتب تي اش تي از شنو؟ از بري فوا كونتيتي. اون فوا كندير هاد تي اش تي كنقصد ليه از، يعني يحسبها لي على هاد الطريقه، يعني البري هاد لا كولون ولا هاد لو شون بري ويضربوا ليا يعني مضروبه في هاد لو شون كونتيتي وكيتحسب اوتوماتيكمون. اون فوا كان اكزيكوتي هاد لا ريكيت يعني كيتكريا عندي هاد لا طابل هادي وكيتحسب يعني. ولكن واش كيتانسيرا؟ لا ما كيتانسيراش. غادي نتيستيو، غادي نجربوا لا ريكيت انسرت انتو هاد الطابل كو يعني كوميرس فاليوس. دونك شحال لي شون هنا؟ هاد لو شون كالكولي ما عمركم تحسبوه، ما تحسبوش حيت هو ما كيتاجوتاش، ما كندخلوش، راه كيتحسب اوتوماتيكمون. علاش سميناه شون كالكولي؟ يعني كيتكالكولا راسو بحال هذاك لو شون ايدونتيتي، بحال هذاك ايدونتيتي اللي كيتزاد راسو با باغ با، حتى هذاك ما كنانسيريوش حيت كيدخل راسو. عمركم تانسيريو هاد الجوج. دونك كنانسيري غير الاي دي، يعني مثلا هنا نعطيه 3 مع لو بري مثلا نعطي 4.4 فيرغول ماشي فاصله. وهنايا غنعطي شنو غنعطي هنا؟ شنو عطيت البري، دونك بقات ليا لا كونتيتي. دونك غادي نعطي مثلا 6. دونك غادي نيكزيكوتيها كتعطيني لي افيكتيف. دونك غادي نشوف هاد اللي عنده ليدونتيفيون 3 واش تزاد ليا ولا لا. اكزيكوتي دونك فوالا تزاد. شنو دار ليا هنا؟ عطيتو 4 سلا 4، عطيتو في لا كونتيتي 6، دونك ضرب ليا 4
6 عطاتني 24 اوتوماتيكمون راني ما دخلتوش. دونك فوالا هذا هو شنو كالكولي. دونك من بعد شنو غنشوفو؟ غادي نشوفو قبل ما نشوفو لي جوانتور غادي نشوفو لي كيلكو مو كلي شنو كيعنيو كنستعملوهم. قبل ما نديرو لي جوانتور غادي نشوفو واحد لي مو كلي. دونك هاد لي مو كلي هما اول حاجه عندي لو مو كلي اني. الا لاحظتوا هاد اني شنو هي اني؟ هي بحال بغيت نقول ان ولا بليطو نستعمل اول حاجه كاع حنا باش ما نزربوش ان المرادف ديالها هي ايتيغال اني والنوت ان المرادف ديالها هي ديفيرون ال بحال قلت ديفيرون دو ال. مثلا شنو كنقصد دابا الا بغيت نستعمل هاد ان راه بحال استعملت تساوي اني، وإلا بغيت نستعمل نوت ان بحال بغيت نستعمل ديفيرون دو ال. بحالاش مثلا نجي نيت لهاد لاطابل هادي ونتيستي. دونك بغيت نسيليكسيوني انا هنا السؤال تعطات ليا افيشي لي بري اللي كاينه فيهم، مثلا اللي كاينه فيهم البري 100 مع 4 يافيشي ليا اللي عندهم لي بري اللي كاين فيهم 100 مع 4. شنو غندير؟ غادي ندير سيليكت étoile franco where شنو بري in قلنا 100 كندير قوس 100 مع 4. دونك نشوف واش غي افيشي ليا غير 100 مع 4 ما غي افيشيش داك الالف اللي كان قبيله. فوالا هذه هي علاش كتصلح ليهم. و ان يمكن لي نعوضها بقلت و بري ايغال يمكن لي نستعمل ايغال اني. راه ايغال اني هي اني راه بحال ايتيغال اني بحال درت اني. دونك هنايا ايتيغال هنايا تسطر عندي هنايا لتحت. دونك هنايا شنو غادي نحيد هادي. علاش؟ حيت اني ما كتاخدش ليا فالور، عاد هي كتعوض هي بحال قلت ان، ولكن هاد اني كتاخد ليا واحد لا روكيت where select هي كتاخد لو روكيت select prix. دونك غندير بعدا واحد سيري from دونك الا اكزيكوتيتها شحال تعطيني؟ كتعطي ليا كاع لي بري كتعطيني، يعني هاد اني بحال قلتو ايغالا اني بحال كندير ديك لانترسيكسيون ما بين واحد لا روكيت وواحد لا روكيت. دونك نمشيو نجربو عاوتاني نوت ان. لاحظوا في الاول قلنا ان، دابا غادي نديرو نوت ان. دونك سيليكت étoile from co where prix not in. شنو قلنا قبيله؟ قلنا 100 مع 4. دونك قلنا 100 مع 4.
دونك في نظركم شنو غيافيشي ليا؟ ما غيافيشيليش 100 مع 4 حيت نوت ان ما كايناش، ما بغيناهمش يطلعوا. دونك غيافيشي ليا العكس اللي فيها 1000. دونك غنكزيكوتي باش يبان لكم، حيت قلت لي انا نوت ان، قلت لي ما تافيشيليش دوك اللي فيهم اللي عندهم البري 4 مع 100. دونك افيشا ليا غير هذا اللي فيه 1000، غير هذا. فوالا هذا هو الدور ديال ان مع نوت ان. و ان كتوازي ليا، يعني المرادف ديالها هي ايتيغال اني، و نوت ان المرادف ديالها هو ديفيرون دو ال. غير هو واحد الحاجه، هاد ايتيغال اني يعني كنديروا لها واحد لا روكيت سيليكت، و ديفيرون ال حتى هي كنديروا لها واحد لا روكيت سيليكت. فوالا ما كتاخذ لينا فالور، ولكن ان مع نوت ان كتاخذ لينا فالور، يعني كتاخذ لينا واحد لا فالور. فوالا دابا غادي نمشيو نشوفو لي جوانتور. دونك لي جوانتور وما ادراك ما لي جوانتور، يعني بزاف الناس كيسولوني لي جوانتور صعاب، لي جوانتور شنو غنديرو في لي جوانتور، ما فهمناهمش. ساهل، شنو هو الدور بعدا؟ شنو هما لي جوانتور؟ لي جوانتور هي كندير واحد الرابطه، واحد العلاقه جوان، يعني كندير واحد العلاقه، واحد لا ريلاسيون بين واحد لا طابل وواحد لا طابل اخرى، ولا بين واحد 3 لي طابل، المهم 2 طابل الفوق، 2 طابل ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6 ولا حتى ما عرفت شنو، كنديروا بيناتهم واحد لا ريلاسيون. ولكن شكون اللي كيخلي هاد لا ريلاسيون تكون؟ هي لي كلي اللي كيكونوا لي كلي بريمير مع لي كلي ايترونجير، لي كلي بريمير مع لي كلي ايترونجير. فوالا دونك غادي نشوف انا عندي هنايا، نشوف لي طابل اللي عندي فيهم هنايا جوانتور ستاجير، ستاج افكتيف نو. دونك عندي هنا طابل ستاج سميتها افكتيف، وعندي طابل سميتها ستاج ستاجير بليتو. فوالا غادي اكزيكوتي هادو بجوج باش يبان لكم. فوالا دونك الا لاحظتوا معايا هنا هاد لي روكيت عندي دو طابل، عندي ستاجير هاد التحتانيه بعدا ستاجير فيها ايدي ستاجير، وعندي هاد الفوقانيه هاد لا طابل سميتها ستاج افكتيف، وفيها واحد ايدي ستاجير. ديال هاد ايدي ستاجير هذا راه سي اون كلي اترونجير ديال هاد لا طابل، ديال هاد لا طابل كلي بريمير. هنا كانت كلي بريمير، هنا كلي اترونجير، يعني هاجرت لهنا كما كنا كنديرو في اليومال، ولا كما كنا كنديرو في الموريز، يعني فاش نصاوبو واحد ليميل دي ولا واحد لي ام سي دي. فوالا بحال هكاك. دونك باش نمشيو لمرحله لي ام سي دي الام ال دي راكم عارفين شنو كيطرا بالنسبه للناس اللي قاريين الموريز. دونك فوالا حتى هنا في ليسكيول، دونك لاحظوا هنا ايدي ستاجير، هنا ايدي ستاجير، دونك علاقه هنا كلي بريمير وهنا كلي اترونجير، هنا بريميري كي هنا فورين كي. داكشي علاش كنستعملوا ديك ريفيرنسز حيت كنديكلاريو واحد الفورين كي كنديروا موراها ريفيرنسز من لا طابل اللي ديك الاصليه اللي فيها الكلي بريمير، هادشي علاش كنديروا ريفيرنسز. فوالا دونك حنا غادي نجيو نتيستيو واحد لا جوانتور. شنو غنديرو؟ سيليكت مثلا تعرضت لي واحد السؤال قال لي افيشي ليا مثلا لي ستاجير افكتيف اللي عندهم لو نون سميتو جميلي. شنو غيافيشي لي فهاد لوكا؟ غادي يمشي لي ستاجير افكتيف عنده 4، وفاش غيجي لهنا للطابل ستاجير غادي يقلب على لي جميلي وعنده 4، هو اللي غيافيشي ليا. دونك سيليكت شنو؟ دونك عندنا دو جوانتور جوج كنستعملوهم، كاينه اللي كنديرو في لا كونديسيون جوين، وكاينه اللي كنديرو وير. راه نفس الجواب، يعني نفس لا ريبونس كتكون نفس النتيجه، نفس الريزولطا بالنسبه لهاد لي جوانتور بجوج، غير الطريقه اللي مختلفه.
كل واحد الطريقه اللي كيدير. دونك غادي نشوفوا اول طريقه وغادي نشوفوا الثاني طريقه. دونك دابا غادي نديرو سيليكت. شنو بغينا نافيشيو؟ بغينا نافيشيو الايد دي ستاجير هنا في هاد لاطاب. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نعلم ديك لاطابل ديالي، دائما كنعطيها واحد، كنعلمها بشي حاجه بحال هاد ستاجير غادي نعطيها اس. دونك اس بوين ايدي ستاجير. دونك فرام ستاجير اس اون فوا راني نكتبها غادي تطلع لي انا ما غاديش تبقى. شنو ستاجير اس join ستاج. دونك السميه ديال هاد لاطابل هادي ستاج افيكتيف هنا، غادي نعطيها اس او اون. هذه هي البروميير يعني جوانتور، واحد لو تيب ديال لا جوانتور. الطريقه الاولى اون شنو اس بوين. علاش كندير هاد لا كونديسيون؟ حيت كيكون عندهم هذيك فيها كلي بريمير واللي هي عندها كلي اترونجير اخرى. داكشي علاش كندير هاد لا كونديسيون ضروريه مهمه جدا. ايتيغال اس او بوين اي دي ستاجير، حيت عندهم نفس العامل المشترك، العامل المشترك ديالهم. وير شنو بغينا النو يعني اس بوين نو لايك ولا ايغال كاري جميلي بلوتو جميلي. دونك غادي نيكزيكوتيو هاد لا روكيت. عقلو غادي تافيشي ليا هذا الرابع هذا لي زانفورماسيون ديالو مع جميلي. فوالا يعني شنو عطاتني داك لي ستاجير هو 4. لاحظوا قبل هذا الرابع وهو هذا، حيت كاين هنا وكاين في هاد لاطابل. الا لاحظتوا هاد لاطابل ما فيهاش هادو، دونك غيتافيشا ليا غير هذا اللي كاين، حيت هذا هو العامل المشترك. عنده ايدي ستاجير 4 وهنا عنده ايدي ستاجير 4. ما كاينينش عندي هاد الاخرين هنا في هاد لاطابل، داكشي علاش ما غيتافيشاوش ليا، فهمتوني؟ دونك هادو هما لي جوانتور. دونك مثلا نافيشي كاع لي زانفورماسيون ديالو، مثلا اس بوين ايطوال. الا بغيت نافيشي لي زانفورماسيون كندير اس بوين ايطوال اس او بوين ايطوال. فوالا شنو افيشيت هنا سيليكسيون هاد بوين ايطوال، لان هاد ايطوال كتعاود لي توت لي شون اللي كاينين في داك الطابل ستاجير، وهادي كتعاود لي توت لي شون اللي كاينين في ديك الطابل ستاج افيكتيف. يعني كل قلنا كتعاود لينا اول يعني توت لي شون. دونك الا لاحظتوا راه تافيشا ليا هذاك اللي عنده علاقه، يعني كاين 4 تما و4 في ديك لاطابل. فوالا ديال لا جوانتور. هادي بعدا الطريقه الاولى. نمشيو للطريقه الثانيه نفسها. شنو كتبدل لي غير هاد لا كونديسيون. عوض ما ندير اون كندير وير وحده، ما كنعاودوهاش جوج مرات، كنديرها مره وحده. ولكن فين كان الاختلاف الاخر؟ يعني في هاد لي طابل هادو ما كنديرش جوين، كندير غير فاصله بيناتهم. دونك لاحظوا نفس لا روكيت شنو غنحيد غير جوين، غادي ندير غير فاصله بيناتهم. وإلا لاحظتوا راه كيتصدر ليا على اون، يعني خصني نحيدها. غادي ندير وير وهنا غادي ندير اند، حيت كتعاود ليا ديك الوير ديك لا كونديسيون. دونك لاحظوا راه نفس هادشي، نفس هاد لاكيت الاولانيه هي اللي تخرج ليا نفس، غير هذه طريقه اخرى. كاين اللي ما كيبغيش يدير، مثلا كيغلط في هاد جوين، عنده مثلا بزاف ديال طابل. شوفوا كنصحكم الا عندكم بزاف ديال طابل حاولوا ما ديروش هاد جوين، حيت كتدوخوا فيها بزاف، يعني كيوقعوا لي زيرو بزاف. دونك حاولوا ديروا فاصله الطابل الثانيه، عاود فاصله الطابل الثالثه، فاصله الطابل الرابعه. نتوما غاديين الا كانوا عندكم بزاف ديال طابل يعني فوق 3 حاولوا ديروا هاد الطريقه الثانيه.
كانوا عندكم جوج ديروا هاد لا روكيت الاولى بالطريقه الاولى اللي وريتكم. دونك الاكزيكوتيو راه نفس الريزولطا اللي عندنا هنايا. فوالا لو ميم نفس الطريقه. دونك هادو هما لي جوانتور. دونك كنعاود ناكد، الا عندكم دو طابل ديروا هاد جوين، عندكم بزاف ديال لي طابل فوق 3 ديروا فاصله ما بين كل طابل وديروا يعني وير. ما هنا في هاد الحاله ما غاديش ندير اون، ولكن هاد اون كتبع جوين. دونك حتى هنا كنكونوا سالينا الشرح ديال لي جوانتور. دونك الى فيديو مقبل ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي كونسترانت. دونك بون كوراج، وما تنساوش الناس الجداد تابوناو في لاشين وديروا لايك ودعمونا، وبالتوفيق ان شاء الله للجميع.